انا اسفه ان انا رقصت الفيديوز اللي فاتت، وانا طبعا عارفه ان انا كنت غلطانه. هو انا مش قلتلك اني مش هعمل معاكي فيديوهات تاني؟ ده اللي قاله جوز البلوجر نانسي ياسر ليها بعد ما طلعت بترقص في بعض الفيديوهات بطريقه غير لائقه، وخناقه دبت ما بينهم لرب السما، والناس مستغربه هو زعلان على رقصها لوحدها في الفيديوهات ولا انه ما كانش معاها كالعاده. مش هتصدق عملت ايه معاه علشان تصالحه، وليه جوز امها زعل قوي المره دي رغم ان ده محتواها من الاول. بس هي ضربت عصفورين بحجر واحد في نفس الفيديو وبطريقه جهنميه ما تطلعش غير من نانسي ياسر. نانسي عملت كل حاجة علشان تصالحه، وهو راسه وألف سيف مش هيعمل فيديوهات معاها تاني، لحد ما دخلت له من ثغراته وعرفت تصفي اللي بينهم ازاي وترجع المية لمجاريها. الحق يتقال جوز امها كلمته ما تنزلش الارض خالص، قال لها مش هظهر معاكي فيديوهات تاني، وطلع قد كلمته وفعلا ما ظهرش معاها من ساعة ما كتب كتابها والتنظيف والترويق اللي كانوا بيعملوه بعد الحفلة. بعد كده هي عملت فيديو كانت بترقص بطريقة من وجهة نظر جوز امها انها ما تنفعش وما يصحش، وزعل منها قوي، وعلشان يعاقبها قرر انه مش هيظهر معاها في اي فيديوهات تاني. طبعا نانسي ما تقدرش تستغنى عن البابي، وده هو اللي مربيها، وتخسر كل حاجة وكل الناس الا انه ما يظهرش معاها في الفيديوهات تاني، ده كده تخسر كتير والريتش يقع والملايين تتبخر. قررت تصالحه قدام كل الناس وتتأسف له وبطريقتها الخاصة اللي هتجيب معاه. عملت فيديو وقالت هيا يا جماعة، لو تلاحظوا ان انا وبابي الفترة اللي فاتت ما كناش بنظهر مع بعض في الفيديوهات، وده لان بابي كان زعلان مني علشان طلعت عملت فيديوهات شبه برقص فيها، فهو اتضايق وخاصمني وقال لها مش هعمل معاكي فيديوهات تاني. استغلت انه راجع من الشغل وطالع اهو، واللي يأكد اكتر انه كان لابس البدله، اصل الاهم من الشغل تظبيط الشغل. بابي تعالى يا بابي مفيش وقت للتفسير، وشدته من البدله وقفته قدام الكاميرا، ولانه مش ناسي كلمته ليها وقف على استحياء نصه في الكادر ونص التاني براه. اتأسفت له وقالت له مش هعمل كده تاني، بس ترجع تعمل الفيديوهات معايا تاني. قال لها على فكره الفانز بتوعك هم كمان زعلوا منك جدا على اللي عملتيه، ولان قلبه ابيض ومش بيعرف يزعل منها قال للمتابعين لو عايزيني اعمل فيديوهات مع نانسي تاني اكتبوا لنا في الكومنتات، وكده تبقى زياده الخير خيرين. وطلبت نانسي كمان من المتابعين يكتبوا لها تحديات ومقالب تعملها في باباها ومامتها. دخل تاني وقال لها لا مامتك تعبانه، تفتكروا كده البابي يتصالح؟ لا برضه. وهنا كانت خطه تسويق جهنميه عملتها نانسي. خدت جوز امها ونزلت على محل بتاع اكسسوارز وبرفانات رجالي وبناتي وصورته معاه وهما بيعرضوا المنتجات، وفي نهايه الفيديو قالت انهم اشتروا كل الشنط اللي كانت معاهم، يعني مش هدايا من المحل، لا هم اختاروها واشتروها بنفسهم، وبكده تكون النفوس اتصافت والشيطان اللي دخل ما بينهم خرج والميه رجعت لمجاريها. والفتره اللي جايه فيديوهات كتير لنانسي مع جوز مامتها. الحقيقه ان كل الجمهور كان مستغرب قمصه جوز امها، واللي هو ما عملتش كده لما الدنيا قامت عليكم واتهاجمتوا من تصرفاتكم وحركاتكم الجريئه. فيا ترى ليه جوز امها عمل المره دي تحديدا كده؟ هل علشان الترند وتنويع المحتوى ويتقال انهم اتخانقوا، ولا فعلا هو شايف انه غلط وما يصحش؟ شاركونا برأيكم في التعليقات.